بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على نبي الهدى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما نطرح في موضوع، نتكلم فيه في حاجة، نحاول تكون الحاجة دي زادا لنا ونحن سائرون في الطريق إلى الله. النهاردة هتكلم عن عبادة قال عنها سفيان الثوري: أعظم عبادة يتعبد بها إلى الله هي عبادة جبر الخواطر. النهاردة هنتكلم عن جبر الخواطر، حاجة مهمة جدا يا جماعة والله، حاجة ممكن حضرتك أو بعض الناس ما تكونش مدركة قد إيه الموضوع ده في غاية الأهمية، لكنه بيفرق عند ناس كتير. حضرتك أما تطبطب على واحد متضايق، أما تقول للواحد مال، أما تحاول ترفه عن واحد زعلان، أما تحاول تساعد حد مهموم، أما تحاول تتكلم مع حد، أما تحاول تقدم أي مساعدة من أي نوع وتجبر خاطر حد، أكيد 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 دي عبادة، أكيد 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 هتاخد عليها أجر إن شاء الله. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيضرب لنا أروع الأمثلة في الكلام ده. يكفي لما فتح مكة، بعد ما كل الكفار وكل المشركين كانوا بيعملوا معاه كل الحاجات اللي كانوا بيعملوها ديت، يوم النبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم إيه؟ ماذا تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال إيه؟ اذهبوا فأنتم الطلقاء. يجي على أبو سفيان يجبر بخاطره: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. يجي عبد الله بن أبي بن سلول رأس الكفر، يجي ابنه عبد الله ويطلب من النبي صلى الله عليه وسلم إن هو يصلي على أبيه، فالنبي صلى الله عليه وسلم يجبر بخاطره. يجي النبي صلى الله عليه وسلم يلاقي طفل صغير فيقول له: يا أبا عمير ما فعل النغير؟ النبي صلى الله عليه وسلم ما سابش حد إلا لما كان بيجبر بخاطره. تعالوا نسمع كده بعض القصص الحلوة قوي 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 اللي هتدينا يعني دفعة كده ان احنا نيقظ في انفسنا هذه الفضيلة العظيمة، هذه الشعيرة الجميلة جدا، وهي جبر الخواطر. يحكى ان امرأة مرت بطفل صغير فوجدت هذا الطفل وفي حالة رثة، يعني هدومه قديمة وشكله كده يعني معهوش فلوس وتعبان، وفي يده عصا يرسم بها، فاقتربت منه وقالت: أي بني ماذا تصنع؟ انت بتعمل ايه يا ابني؟ فقال: أرسم الجنة وأقسمها أقساما. بيرسم الجنة كأنه بيرسم دايرة كده، هي الجنة، وبيقسم دي دايرة، ده جزء هنا وده جزء هنا وده جزء هنا. فقالت له هذه المرأة: أريد أن أشتري منك قطعة من الجنة، بكم تبيعني؟ فقال: أبيعك ب20 جنيها. فأعطته 20 جنيها وبعض الحلوى وذهبت إلى بيتها. طبعا هي لا بتشتري جنة ولا هو الولد بيبيع الجنة ولا في إيده جنة ولا نار، بس هي أرادت أن تجبر خاطرها. ذهبت إلى بيتها، نامت من ليلتها، فرأت في المنام أنها تدخل الجنة، فاستيقظت وأخبرت زوجها وقالت: حدث اليوم كذا وكذا، وكان أني قد حلمت أو نمت فرأيت في المنام كذا وكذا. دي هنقول عليها رؤية مش حلم، لأن عارفين أن الرؤية من الله والحلم من الشيطان. أسرع زوجها وقال: أين هذا الولد؟ وذهب إليه وقال: يا غلام. قال: نعم. قال: أريد أن أشتري منك الجنة. فقال الغلام: الجنة ليست للبيع. قال: كيف ذلك؟ وقد بعت زوجتي أمس ب20 جنيها جزءا من الجنة. قال: زوجتك أتت يوم أن أتت وهي لا تريد أن تشتري الجنة، وإنما تريد أن تجبر خاطري. أما أنت فجئت لتشتري لنفسك، أنت مش جاي تجبر بخاطري، أنت جاي بتدور على نفسك. فلذلك أنا لا أبيع الجنة، وإن الجنة سلعتها غالية، وسلعة الجنة لا تنال إلا بجبر الخواطر. قصة صحيح لا هي حديث ولا هي آية، بس قصة جميلة. وعندنا في السنن وعندنا في الأثر قصص جميلة. عندنا مثلا لليث بن سعد، وكان من علماء المسلمين الأجلاء، وكان تاجر عسل. أتته امرأة ذات يوم ومعها قدح صغير، معها إناء صغير كده، مج يا سيدي من اللي بنشرب فيه النسكافيه، وقالت له: إن زوجي قد مرض ونعت له العسل، يعني زوجي مريض وقالوا إن العسل ده طبعا احنا عارفين فيه شفاء للناس، فأريد أن أملأ هذا القدح وليس معي مال، يعني غلبانة ومعاش وجاي كده. فنادى على غلامه وقال: يا غلام، أعطيها مطرا من العسل، اذهبي إليه فسيعطيك. فراحت للغلام وقالت له كذا كذا كذا، فراح رجع الغلام تاني وهمس في أذن الليث بن سعد، قال: أتتك المرأة تريد قدح، يعني عايزة كيلو، نص كيلو، ربع كيلو، تعطيها مطرا، المطر ده 120 رطل، تخيل هي عايزة قد كده كيلو وعايزة ده مثلا 120 مكيال. فقال: أتت تسأل بقدرها ونحن نعطي بقدرنا. تخيل جبر خاطر هذه المرأة كان عامل إزاي، كانت عايشة إزاي، أو كان جبر خاطرها إزاي. أحد الأطباء المشهورين جدا في مصر بيحكي قصة حدثت مع الشيخ الشعراوي رحمه الله. يقول الشيخ الشعراوي كان مريض، فاتصل علي وقال لي: هاجي لك أزورك في العيادة عشان تكشف عليا. فاستحيت وذهبت إليه، قلت له: يا شيخ، أنا آتيك وأنت لا تأتيني، لكن أريد أن أسألك في أمر من الأمور، ما هي أفضل عبادة أتعبد بها وقد بلغت من العمر أرذلة؟ فقال: يا حبيبي، اقرأ قول الله تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فالله عز وجل قال عن الذي يكذب بالدين: هو الذي يدع اليتيم. يدع اليتيم أي يدفعه بعنف، لا يجبر
خاطره فاجبر الخاطر، ما عبد الله بأفضل من جبر الخواطر. يقول الدكتور: فذهبت من عند الشيخ الشعراوي، وتاني يوم كان يوم اجازتي، اردت ان انا اخرج باليوم الاجازه، بخرج اشتري متطلبات البيت وكذا وكذا. فيقول: فتذكرت ان كان ليا جار بعت لي رساله وقال لي: معلش يا دكتور، عشان خاطري اجبر بخاطري، حماتي مريضه في المستشفى، في المستشفى كذا، في اوضه كذا، بالله عليك بس روح بص عليها وطمنها وخد بخاطرها وكذا وكذا. فيقول: فتذكرت كلام الشيخ الشعراوي ورحت للمستشفى هذه، فاذا بي ادخل. اول ما دخلت المستشفى احسست بالم شديد في صدري، وكان الم في الشريان من احد الشرايين. هذا الالم ان لم تدركه في دقائق معدوده بعلاج معين يقضي على الحياه. ففعلا اتصلت على الدكاتره وهاتوا لي كذا كذا الدواء كذا كذا واتعالجت. فسبحان الله، لولا انه ذهب ليجبر خاطر جاره وخاطر هذه المراه المسكينه، ماذا كان يحدث له؟ لذلك يقولون: من كان سائرا بين الناس يجبر الخواطر أنجته عناية الله عز وجل من أقصى المخاطر. لو مشيت بين الناس بتجبر الخواطر، يعني سبحان الله عز وجل العزيز، سبحان الله عز وجل الكريم يجبر بخاطرك. هختم بقصة حصلت لي أنا شخصيا، قصة لا أنساها لفضيلة الشيخ العلامة المحدث أبي إسحاق الحويني. كنت في مرة من المرات في قناة الناس وهقدم برنامج، حصلت مشكلة في الاستوديو اللي فيه الشيخ. هو كان في القناه وقتها 2 استوديو صغير كده واستوديو كبير. طبعا الشيخ كان بيعمل في الاستوديو الكبير، فحصلت مشكله ما، المشكله دي في البث وما الى ذلك، فقالوا لازم نقفل الاستوديو ده ونطلع فاصل طويل. اخذ الفاصل ده حوالي ساعه، وهنرجع تاني في الاستوديو التاني مع الشيخ، وكان مفيش حل تاني. فانا مستني الشيخ يخلص حلقته وبعد كده هدخل انا اعمل حلقه مع بعض الناس التاني. الكلام ده من حوالي 10 سنوات. فانا واقف طبعا اما منتظر الشيخ يخلص، فلقيت الشيخ طالع وجات لي الاخبار: ده الشيخ طالع، ده فاصل، وعلى ما ننقل بقى الكاميرات وننقل كذا ونعمل السيت اب بتاع الاستوديو وكذا وكذا. فانا في غايه القلق، وحلقتي كده مش هتتعمل ولا ايه اللي هيعمل، وانا طبعا يعني قلقان جدا. فاذا بالشيخ سبحان الله، سمت العلماء يا جماعه. لذلك انا الشيخ ابو اسحاق ده عندي حاجه كبيره جدا، ربنا يديم لي عليه الصحه والعافيه، ونزداد من علمه وننهل منه ويلبس عليه لباس الصحه والعافيه. لقيت الشيخ انا واقف بره الاستوديو، هو طالع من الاستوديو يجي لحد عندي، انا لا شيء، وياتي لحد عندي ويبص لي كده بابتسامه مطمئنه ويسلم عليا. وحسيت كانه بيقول لي: ما تقلقش، انا عارف ان في مشاكل، ويمكن يمكن لحد يومين هذا الشيخ لا يعرفني وليس لي صله شخصيه بيه، ويمكن لا يذكر هذا الامر، لكن تخيل سمته وهو بيعمل ايه معايا، وهو يعني يحسسني اطمئن، يعني بيطيب خاطري: ما تقلقش، الحلقه هتطلع وحلقتك هتطلع. لسان حاله بيقول كده. لا كان مضطر انه يجي يسلم عليا، انا مش واقف في طريقه على فكره، انا واقف في جنب، مش مضطر يسلم عليا ولا مضطر يجي يكلمني ولا مضطر اي حاجه خالص. جبر الخواطر يا جماعه، جبر الخواطر. اجبر خاطر اولادك بكلمه، اجبر خاطر زوجتك بكلمه، اجبر خاطر جيرانك بكلمه، اجبر خاطر زمايلك في العمل بكلمه، نجبر خاطر الناس، نحط ايدنا على شعر واحد يتيم، نجبر بخاطر واحد متضايق. كلمه صغيره منك والله بتسوى. انت احيانا بتبقى في ضنك او في هم شديد، عايز بس حد يقول لك كلمه. نجبر خاطر بعض، بالله عليكم نحب بعض ونجبر خاطر بعض. ما عبد الله بأجمل ولا أحلى من جبر الخواطر. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجبر خاطرنا جميعا، وأن يجمعنا جميعا في الجنة إخوانا على سرر متقابلين. سيبكم في رعاية الله. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا، وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد، وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.